السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم إن شاء الله غتشوفوا معايا العروض الخاصة ببيم انطلاقا من يوم الجمعة 6 شتنبر 2024. كاين هاد المرآة هادي الثمن ديالها 130 درهم. كاين هاد المجموعة ديال 6 المرايا الثمن ديالها 85 درهم، 5 ديال المرايات 85 درهم. وكاين كذلك هذه المجموعة مكونة من 3 ديال المرايات الثمن ديالهم 60 درهم. كاين هاد الزربية ديال المطبخ الثمن ديالها 80 درهم، فيها 60 على 120 سنتيم، 60 سنتيم في العرض و 120 سنتيم في الطول. كاين كذلك هاد المجموعة ديال أدوات المطبخ الثمن ديالهم 50 درهم. كاين هاد المجموعة ديال 6 الأوعية زليف الثمن ديالهم 45 درهم، من قبل كان الثمن ديالهم 56 درهم. 6 ديال الزليف مخفضين في الثمن ديالهم. كاين كذلك هاد الصحن هذا الثمن ديالو 15 درهم، من قبل راه كان 17 درهم، القطر ديالو 22 سنتيم. كاين هاد الطنجره بالغطاء ديالها 8 يطرو الثمن ديالها 170 درهم، ومن قبل راه كان الثمن ديالها 200 درهم، يعني مخفضين فيها. وكاين كذلك هاد الطنجره هادي ديال 14 لتر الثمن ديالها 200 درهم، لكن من قبل راه كان الثمن ديالها 250 درهم، يعني حتى هي مخفضين في الثمن ديالها. كاين هاد المجموعة ديال 3 الاواني للفرن الثمن ديالهم 60 درهم، لكن من قبل راه كان الثمن 70 درهم، 3 بيهم 60 درهم. وكاين هاد الترموس هادي اللي الثمن ديالها 180 درهم. كاين ترموس هذا حتى هو الثمن ديالو 60 درهم، كتهز لينا نصف لتر. كاين هاد الغلاي هذا كيهز لنا 750 مليلتر الثمن ديالو 150 درهم. هذا اول مرة كنشوفو في بيم، ما سبقليش وشفتو من قبل. وكاينه هاد العصاره ديال القهوة الثمن ديالها 80 درهم، تقريبا 6 ديال الكيسان اللي كتهز لينا. كاين هاد الطاجين هذا الثمن ديالو 120 درهم، القطر ديالو 30 سنتيم ديال الجرانيت. كاين هاد الكوب الثمن ديالو 80 درهم. كاين هاد الوعاء ديال الحليب كيهز لنا اطرونس الثمن ديالو 100 درهم. هذا صراحة خديته عندي في الدار صدق ليا مزيان. كاين هاد الرداد للزيت الثمن ديالو 11 درهم. كاين هاد الوعاءين المعدنيين بجوج بيهم الثمن ديالهم 60 درهم. كاين هاد الطقم ديال الابريق مع 6 ديال الاكواب والصينيه الثمن ديالهم كاملين 200 درهم، 199 درهم. كاين هاد المجموعة ديال 5 سكاكين مع المقشرات الثمن ديالهم 80 درهم. طقم ديال ادوات منزليه، الثمن ديالو 200 درهم. يعني كاين 6 ديال الفرشيطات، 6 الماس، 6 المعالق الكبار و6 المعالق صغار. هذا المنظم دوار من طبقتين، الثمن ديالو 150 درهم. كاين هاد المجموعة ديال الوعاء ومصفات، الثمن ديالهم 13 درهم. وكاين هاد العصاره ديال الليمون، الثمن ديالها 6 دراهم. كاين هاد علبة للتحفيظ، الثمن ديالها 13 درهم، كتهز لينا 1600 مليلتر. كاين مجموعة ديال 3 العلب للتحفيظ، الثمن ديالهم 13 درهم. السعة ديالهم 350 مليلتر. مجموعة ديال 3 علب التحفيظ، الثمن ديالهم 13 درهم. وكاين هاد المقلاة الكهربائية، الثمن ديالها 999 درهم، 12 لتر. كاين هاد الخلاط الكهربائي، الثمن ديالو 220 درهم. هاد المجموعة ديال 6 الأوعية مع الصينية ديالهم، الثمن ديالهم 130 درهم. الطقم ديال الحلوى الثمن ديالو 130 درهم. صحن تقديم زجاجي، الثمن ديالو 30 درهم. مجموعة 6 أوعية مع الحامل ديالهم، الثمن ديالهم 100 درهم. مجموعة ديال 4 الأوعية مع الحامل ديالهم، الثمن ديالهم 90 درهم. إبريق و4 ديال الكؤوس، الثمن ديالهم 55 درهم. هاد الكوب هذا كاين واحد كبير وواحد صغير، بس الكبير الثمن ديالو 25 درهم والصغير الثمن ديالو 18 درهم. الكبير 250 مليلتر والصغير 80 مليلتر. وكاين هاد العلب ديال التوابل 9 هما، الثمن ديالهم 150 درهم. وكاين هاد الغلاي هذا الثمن ديالو 140 درهم وكيهز لينا 3 يطرو، كاين غير في هاد اللون هذا. كنشكركم على المشاهده، نتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله.